ماما ماما. شو ماما؟ معلش تسوي لي تفاحة مصاصة؟ تفاحة مصاصة؟ قصدك تفاحة بنحطها بالعودة ونغطها بالملون طعام مع سكر؟ ايه ماما. تمام ماما، إيه رح ماما. نعمل. جاهزة تساعدوني؟ ايش ايه؟ okay يلا. ريناس وسيسي جاهزين؟ okay، شو رح نعمل هلا؟ حطينا جبنا سكر. طواية، حطينا بقلبها سكر. إيه. لازم ما تكون وريناس شوفي متلزق. معك، لازم ما تكون متلزق. متلزق ما. وريناس شو بك، شوفي معك؟ ملون طعام. okay ملون طعام. شوفي كم نقطة بدك تحطي ملون طعام. أول شي خلينا نحط مي، تمام؟ إيه. بنجيب المي بنحطها على البرتقال، أكيد لا ما نحطه معه. رح نجيب هلا المي، مي، نحط شوية مي صغيرة، ما نكتر. هاي المي حاج. بدنا تحطي ملون طعام، نقطة مرة، ما تكتري، نقطة، كمان نقطة تانية، كمان نقطة تانية عشان يعطي لون أحمر. أيوة نزلت، تمام. سكري. هلا بنحركه شوي. wow على هاللون ما أحلاه. وهلا بنحطه على النار مشان شو؟ من أول حركة، من أول حركة عطى لون أحمر. طلعي ما أحلى اللون. مشان هلا بس يمشي حاله بنحط بقلبه التفاحة هيك وبصير تمام. يلا أنا مشان ما يتحرق جواتها بحطها هيك بالملقاطة. رح نكمل الفيديو، خليكم معنا. خليكم معنا. هاي هيك هو عم يتحرك ويغلي. هلا انت عم نحركه ونحركه ليسمك شوي. هيك. شو رح تحطي انت سيسي تعملي؟ سكر. كل واحد ماسك تفاحته وعم يستنى دوره. يلا بلش يغلي. يلا خليكم معنا لاخر الفيديو عشان تشوفوا كيف رح نعمله. شو رح تقولي لهم؟ خليكم معنا، خليكم معنا. يلا وهذا شكلها النهائي هيك. طبت المعلقة بتجيني سخنة ايدك. هذا شكلها النهائي هيك. هلا اعطيني اول تفاحة. طيبة وسخت لي الغاز. هاي اول تفاحة. هاي لمن؟ okay بنمشيها هيك هيك وبنكت عليها شوي مشان هذا. سخنة المعلقة. اعطيني معلقة جديدة ماما، هاي سخنة طبت في قلبها. هلا تصير كلها شو؟ بتصير كلها لونها احمر تفاحة. يعني مثل الدم، مثل الدم. يمكن بدها تعملي لها مرة ثانية ماما، ما بتقدي مرة واحدة. ايوه هيك هيك. طلعي لي صحن من الجلاية. بعدي لها ماما، طلع طلعوا هيك هيك. طلعوا عن جد شي منظر لحاله بغرف القلب. هاي أول وحدة طبعا. هاي تبعيت سيسي ما؟ حطها على طرف، بنرجع بنعبيها مرة تانية لنعبي تبعيت ريناسو ونشوف الوضع. طلعوا منظرها ما أحلى. الساعة بتفتح، بدها كمان مرة تانية تحطيها، ما بكفي مرة وحدة دي بس، ترجعي تغطيها مرة تانية. اي والله، اي والله. يلا اعطيني، اعطيني صحن. لا نضيف ماما. يلا اعطينا تاني تفاحة ريناسو، لنترك هيدا بس شوي مشان نرجع نحط لها مرة تانية. ماما هيك تبعتي. حطيناها هيك على الواقف، رح نرجع نحط لها بس هي بس. هاي تبعت ريناسو. ها ايوه، من اول حطة صارت حمراء الشو. بابا تفتح. شو ما احلاها. انا تبعتي بابا تفتح. شلون ما بقى تفتح؟ اوه ما بتفتح. انا بعتي. مين بحب هالاكلة مثلي؟ انا. طيبة ما؟ كتبوا لنا بالتعليقات. انا وقت كنت اذا طيبة قولي لهم سيسي. هيك الناس حيلة. صارت حمرا. هلا اتركوها شوي تبرد، رح نرجع نعبي تبعيت سيسي. ايه بدنا نرجع مرة ثانية نعبي. تبعيت سيسي عم تعبي فراغ. طلع سيسي. ها اعمل لك اياها هيك. اها نشوف هلا بالاخير كيف رح تصير. بس بدنا نتركهم ينشفوا شوي. طبعا شوي بدنا نرجع نتركهم ينشفوا ونرجع نغطهم مرة ثانية مشان يصيروا كلهم قطر. قطر شي طيبات. ايوه ها. يلا خليكم معنا مشان تشوفوا اخر الفيديو كيف رح يصيروا بعد ما يجمدوا. قولي لهم خليكم معنا. ايه كل شوي شي بتقول خليكم معنا، خليكم معنا. طب انتي قولي لهم خليكم معنا، دورك. خليكم معنا. اوها نزلت هي. ها. خليها هيك هون. شفت؟ لا لسه، لسه بدها. يلا نرجع لكم باخر الفيديو. bye. اعطيني bye، اعطيني. وهيك بيكونوا خلصوا يبسوا، بس انا حارجع احطهم في البراد. هاي اول وحدة وهاي الثانية، بحطهم بالبراد يجمدوا منيح. هيك بيكونوا جاهزين. جهزوا. ايه ها طلع منظرهم ما احلى. لا تدقري، يلا تدقري، لسه ما يبسوا منيح، بس خلينا نحطهم بالبراد عشان يبسوا على السوا. تمام؟ هلا اشتغل على بعض شوي شوي، بدنا نحطهم على البراد ومشان شكله، بعدين بس نشوفه بدنا نحط طبق ثانية. okay تمام؟ تمام. bye bye. bye bye.